أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هيكون موضوع حلقتنا انعدام الحيوانات المنوية أو ما يعرف باسم الآزوسبيرميا أو صفر حيوان منوي. المشكلة دي بيعاني منها 1% من الرجال. إذا كنت بتعاني من هذه المشكلة فهدف حلقة النهاردة هو تسليط الضوء على أهم نقاط هذه المشكلة: الأسباب، التشخيص، والعلاج. أسباب انعدام الحيوانات المنوية في السائل المنوي ممكن نقسمها لثلاث أسباب. السبب الأولاني بتكون مشكلة في الهرمونات اللي بتنظم عمل الخصية أو الهايبوجونادروبيك هايبوجوناديزم. المشكلة الثانية متعلقة بنشاط الخصية اللي هو نون اوبستراكتيف ازوسبيرميا. والمشكلة الثالثة مشكلة متعلقة بوجود انسداد يمنع خروج الحيوانات المنوية من الخصية أو الاوبستراكتيف ازوسبيرميا. المشكلة الأولى وهي مشكلة نقص الهرمونات المنظمة لعمل الخصية اللي هي الهايبوجونادروبيك هايبوجوناديزم، بتكون نتيجة نقص هرمون ال FSH وال LH. بيكون عيب في النشاط الغدة النخامية أو فرط في نشاط إنتاج هرمون اللبن البرولاكتين، وده بيؤثر سلبا على إنتاج هرمون ال FSH وال LH، وعدة مشاكل مؤثرة على وظيفة الغدة النخامية زي بعض الأدوية أو العمليات الجراحية أو الحوادث التي تصيب منطقة الرأس. المشكلة رقم 2 وهي مشكلة انعدام الحيوانات المنوية الانسدادي، ودي بتكون نتيجة وجود انسداد بعد ما الخصية بتنتج حيوانات منوية، ودي بتشكل فئة ضئيلة بتتراوح ما بين 10 ل 15% من حالات الانعدام. وبعض هذه الحالات ممكن تكون على مستوى البربخ، البعض الآخر على مستوى الحبل المنوي أو على مستوى البروستاتا. في كلا الحالات بيكون في مشكلة في نقل الحيوان المنوي من الخصية إلى الخارج. النقطة رقم 3 وهي دي النقطة الأهم، ودي اللي بتشكل أكثر من 90% من حالات انعدام الحيوانات المنوية في السائل المنوي، وهي مشكلة نشاط الخصية أو ضعف في نشاط الخصية أو النون اوبستراكتيف ازوسبيرميا. بتكون المشكلة على مستوى الخصية نفسها، المصنع نفسه مش شغال. مشكلة انعدام الحيوانات المنوية بسبب نشاط الخصية بتكون نتيجة غياب الخلية الأم، وما يبقاش الخصية فيها غير خلايا سيرتولي اللي هي الخلايا الغير منوية، وده بنشوفه في حالات مشاكل جينية وكروموزومية زي متلازمة كلاينفلتر، أو نتيجة الخصية المعلقة، أو نتيجة علاج كيماوي أو إشعاعي بعد الإصابة بورم سرطاني، ونتيجة أسباب أخرى كتير. ممكن تكون النتيجة نتيجة توقف تصنيع، يعني تبقى الخلايا الأم موجودة والخلايا الأولية موجودة والتصنيع واقف عند هذا الخط، أو مستمر لبعد ذلك واقف عند مرحلة السبرماتيد. في هذه الحالات بتكون المشكلة دي نتيجة أسباب جينية زي الحذف في الواي كروموزوم، أو نتيجة برضو خصية معلقة أو وجود دوالي خصيتين. الأسباب دي بتؤدي إلى أن التصنيع يبدأ ويقف وما يكملش. في أسباب تانية زي ضعف الإنتاج الهايبوسبرماتوجينيسيس، وده برضو بيكون نتيجة مشاكل هرمونية، إن الجسم تكون حاجته للهرمونات أكبر من الكمية اللي بينتجها الجسم، أو نتيجة وجود دوالي خصيتين. وفي أوقات بيكون في تليف كامل في نشاط الخصية عند الإهمال في علاج الخصية المعلقة. الأسباب دي مجتمعة بتؤدي إلى مشكلة عدم إنتاج حيوانات منوية على مستوى الخصية. نيجي للنقطة رقم 2 أو العنوان رقم 2 بالنسبة لنا النهاردة، وهو التشخيص. التشخيص بيبدأ بالكشف الطبي، نبدأ نشوف حجم الخصيتين، هل في دوالي ولا لأ، هل في دلالات انسداد زي غياب الحبل المنوي أو انتفاخ البربخ، أو هل في ضمور في الخصية، حجم الخصية بيكون صغير جدا. في هذه الحالات بنبدأ ناخد فكرة عامة عن السبب سواء على مستوى الخصية أو على مستوى الانسداد. بعد الكشف الطبي بيبقى فيه شوية خطوات زي أشعة السونار الدوبلكس، دي بتتعمل على الخصيتين عشان نحدد الحجم بدقة وشكل نسيج الخصية ووجود دوالي وحجمها بدقة. غير الأشعة الموجهة للخصيتين ممكن نعمل أشعة دوبلكس على الأوردة عشان نشوف حجم الارتجاع اللي موجود، عشان نشوف مدى تأثير الدوالي على نشاط الخصية. ممكن برضو نعمل أشعة التراس، والأشعة دي بتأكد لنا أو بتنفي لنا وجود انسداد على مستوى البروستاتا ومستوى الحويصلات المنوية. بنلجأ بعد كده لتحاليل الهرمونات، والهرمونات دي من المفاتيح المهمة جدا للتشخيص. هل في عندنا مشكلة على مستوى
انتاج الهرمونات، نقص في هرمونات الاف اس اتش والال اتش، هل في ضعف في انتاج هرمون التستوستيرون هرمون الذكوره، هل في ارتفاع في هرمون الانوثه هرمون اي 2، هل في ارتفاع في هرمون البرولاكتين. كل هذه المشاكل بالاضافه الى بعض الهرمونات النادره زي هرمون الاي ام اتش او 17 الفا هيدروكسي بروجستيرون. الهرمونات دي بتدينا فكره عن نشاط الخصيتين. ممكن نلجأ كمان في بعض الحالات لتحاليل جينية وكروموزومية في حالة إن عندنا شك إن سبب هذا الانعدام هو مشاكل جينية وكروموزومية زي متلازمة كلاينفلتر اللي بيكون فيها عندنا كروموزوم إكس زيادة من خلال تحليل الكاريوتايبنج أو تحليل حذف الكروموزوم واي. في تحاليل خاصة بنعملها لتحليل السائل المنوي زي السيمن ألفا جلوكوزايديز والسيمن فركتوز تيست لما نكون شاكين إن في انسداد خصوصا مع نقص كمية السائل المنوي. نيجي للفقرة الأخيرة وهي فقرة العلاج. العلاج بتاعنا بيهدف إلى علاج المشكلة. لو عندنا مشكلة انسداد فإن علاج الانسداد لو متاح عن طريق عملية على مستوى إزالة الحويصلات اللي عاملة انسداد مثلا على مستوى البروستاتا أو عمليات إعادة التوصيل في حالات الانسداد. العمليات دي في بعض الأحيان بنلجأ ليها، ولكن لا نلجأ ليها بشكل دائم إلا إذا كانت المشكلة انسداد محدد بنقطة معينة. المشكلة التانية لو عندنا نقص هرموني بنعالج هذا النقص الهرموني من خلال العلاج الهرموني التعويضي، وبتستمر فترة العلاج من 6 إلى 9 شهور، ونسبة كبيرة من الحالات بتنتج حيوانات منوية في السائل المنوي. وإذا لم تنتج الحيوانات المنوية في السائل المنوي فاستخراج الحيوانات المنوية من الخصية بتكون نسب نجاحه مرتفعة. نيجي للنقطة الأخيرة وهي عيوب نشاط الخصية. علاجها بيكون منقسم إلى مرحلتين. المرحلة الأولى التحضير، بنرفع كفاءة الخصية وبنرفع نشاطها من خلال لو عندنا أي عوامل سلبية مؤثرة عليها زي التدخين، ارتفاع الوزن، دوالي الخصيتين. المشاكل دي كلها بنبدأ إن احنا نتخلص منها أولا. العلاج التحضيري للخصية على حسب لو في أي مشاكل هرمونية زي مثلا نقص هرمون الذكورة أو عدم كفاية هرمون الاف اس اتش بنبدأ نعوض الكلام ده كله. وفي النهاية بنلجأ لعملية التفتيش الميكروسكوبي التي أثبتت تفوقها على وسائل استخراج الحيوانات المنوية الأخرى من الخصية زي السحب بالإبرة من الخصية وعملية العينة من الخصية. وبكده أكون وصلت لنهاية حلقتنا النهاردة. سعدت جدا بتواجدي معكم وإلى لقاء قريب. والسلام عليكم ورحمة الله.